ممكن تحط لي اي فاكهه بايظه في الكيسه دي؟ كيسة ايه؟ عايز بس اي فاكهه بايظه في الكيسه دي بعد اذنك. الكيسة دي فيها ايه؟ مش عايز اقول لك، بس يعني حط لي اي حاجه فيها بايظه بعد يعني هي اذنك. فيها ايه الكيسة دي؟ مش عايز اقول لك الصراحه يعني. طب مش طب عايزك. اشوف اللي فيها ممكن؟ لا طب بقى مش عايز. هي اشوف اللي فيها. دول ايه؟ انا مش فاهم برضه. هم يعني مش عايز، مش أصل انا مش عايز اتحرق قدامك الصراحه. دول للاكل؟ يعني انا كنت جايبهم الصراحه، الواحد كان بياكل قلت له عايز اي حاجه فاداني البواقه بتاعته. فانا يعني قلت عايز اي فاكهه ولا اي حاجه اكل انا ووالدتي، عشان بس ما معناش فلوس اليومين دول بس انت شكلك نضيف وابن ناس يعني. وانا حضرتك شغال في كافيه فلازم اكون واجهه. فانا بقالي كام يوم ما نزلتش عشان كنت تعبان، فانا شغال باليوميه، فمش معايا فلوس ومش معايا اي حاجه، فقلت